اليوم معنا سي غازي توتي جريح ثورة، لو كان تبين لنا اليوم وجودك في ندوة جمعية ولاء الوطن شنو يمثل؟ وجودي يتمثل في كونه شاركت في برشا ندوات نتاع جمعيات وكل شيء، كلها وعود فاشلة وكل شيء. حبينا نشوف الجمعية هذه فين مش توصل معنا في قضيتنا وفي كل شيء، وشنو مشروعها والأهداف نتاعها بالضبط، ونناقشوهم، وكان فما غلطة نصلحوها. هذاك هو مشروع. لو كان تبين لنا يعني اصدقائك ريناهم اليوم، يعني فما اللي ساقوا مقصوصه، يعني وين وصلت المشاكل نتاعكم؟ مشاكل ما عنديش وين وصلت، ديما تبقى مشاكل كلهم. المرة الأولى نصحونا وكل شيء، ونحن مش نقفوا معاكم ويقعدوا فينا وما نخلوكمش ونداووكم وكل شيء، وكلها طلعت وعود كاذبة. فما اللي عنده جرح تعفن، فما اللي عنده عرق تبوجة وشيء. من حكاية المساج هذه برشا، خاطر بقوا يعانوا، ما عادوش ينجموا يقفوا على ساقيهم، ما عادوش ينجموا يمشيوا، عانوا برشا. بعثونا لتركيا، في تركيا هذيك أكثر غلطة عملوها كي بعثونا لتركيا، خاطر عبارة عن صفقة فاشلة متاع أغنام. بعثونا فمش حتى كادر، ما فمش حتى مسؤول، juste عطونا les billets متاع الطيارة، مشينا غاديك فما شكون عرضنا في المطار، عطينا des bandes في اليدين ومش ما نمشوش لحتى بلاصة بعيدة. والأمن السياحي معناها ما نفوتوش ال zone متاع l'hôtel وال zone متاع السبيطار قراب لبعضهم. كي مشينا للسبيطار عملونا معاملة سيئة ياسر، ما وقفوش معانا، جنبونا خشومهم هوني، ما حكوش معانا جملة. واللي ما فمش حتى واحد حتى جريح قاموا معناه بمساعدته، مش انه يرتاح ولا هزوا شوي في ال moral. هو الجريح كل شنو moral و طاح، فمش شكون يهز له moral و، حتى ما فاهم معناها سيش كي تكذب عليه وتهز له moral تقول له مش نوقف معاك ونعاونك وكل شيء يصير. هما لا، طفوا الضوء، سكتوا direct. وجريح كيما هكا يحس بنقص ويحس بأنانية متاع الحكومة هذه وكل شيء، يحس بالنقص داخليا وعاطفيا معنويا وماديا كل شيء. يقعدوا فينا بالفلوس، يقعدوا فينا، عطونا، عطاه سي المرزوقي عطاه، قال رانا عطيناكم ما نعطيناكم الجرحى فلوسكم 20 مليون وكل شيء، انما نحن خذينا كان 6 ملايين. هذه كل حكاية. وعلاش حكاية؟ خاطر وسط فما هبه من اليابان وهبه من قطر وهبه من تركيا وهبه من قناة مستقل. هذه للجرحى. كي تجي انت تحكي معه وتقول وين فلوس الجرحى والشهداء، يقول لك فلوس تونس فين؟ في تونس راهي في الروج، معناها في الموا. رانا نحن نحركوا في الدولة، اقتصاد الدولة يتحرك بفلوسكم انتم، بالهبات نتاع اليابان ونتاع تركيا ونتاع قطر، فهمتني؟ هذه ما يجيش هكا دولة جمهورية تتعامل قسط ماهوش متاعها، هي قسط متاع جرحى. هذيك عبارة عن أمانة، normalement يوصلوها لنا أمانة بالكامل. هذه الأولى الماديا ما كملوناش لينا فلوسنا، لأن نحن ما حشناش بالماديات، حاشتنا بالمحاسبة كل شيء، وماديات تجي ثانيا. هما لا عملوا المحاسبة متاع قتلى الشهداء والجرحى، ما عملوش لا محاسبة لا معنويا لا ماديا، وطفوا علينا الموضوع. سي غازي لو كان تقلنا message توجهه للحكومة. message للحكومة هي العزيمة والنفاق لأي حكومة سوى الحكومة هذه والحكومة تجي من بعدها. يكفينا وعود، يزينا وعود، شبعنا وعود، كلها كذب، ما عندناش مثيقين حتى حكومة مش تخدم بالمسار الصحيح، ولينا نشكوا فيها. وأن بعد الظن إثم، أما الله غالب، من كثر ما معناها ما وعدونا وعود فاشلة وكاذبة، صحيح معناها ما عندناش نثقوا فيهم، وما عندناش معناها مأمنين حتى حزب وحتى جمعية. فما في تونس جمعيات وفما كل شيء، لكن الله غالب نحن معناها نحبوهم هما يوصلوا معنا الحل ويكملوا قضية الجرحى والشهداء بنزاهة. فما ناس تنادي بثورة ثانية، يعني ننتظروا مشاركة جرحى الثورة في الثورة الجاية. بالطبيعة ديما جرحى الثورة الأولى، خاطر علاش؟ خاطر كان جو عملوا مطالبنا ولو 50% من مطالبنا، ما كناش نعملوا لا ثورة ثانية لا نهدوا بثورة ثانية، خاطر ماذا بينا بلادنا تقعد راكحة ونذي. إنما هما بالوعود الكاذبة هذه والوعود الفاشلة معناها خلونا نحن نتلزوا مش نعملوا ثورة جديدة، وعلاش لا ثورة اثنين. وإذا كان مش يواصلوا كيما هكا ما يعملوا فينا شيء وما يقدموش، ديما يمشوا للوراء وديما وعود كاذبة، نحن مش نعملوا ثورة اثنين. شكرا. غير زين ثورة اثنين.